لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد، الحمد لله المنعم المخزي للبيان بالقدر والجود والإحسان، بالكرم والمغفرة والامتنان، الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر. ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل حين جعل الكفر في <applause> البلدان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه بعد ما أوقد وتعاقب اما بعد فعله ان يومكم هذا يوم عيد الا جعليكم فيه اوعيد الانسان ورجاء غير الدرجات والعفو والغفران وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد وقال <سؤال> رسول الله صلى الله عليه وسلم فاذا كان يوم عيدهم يعني ذكرهم باع بهم ملائكته فقال يا ملائكتي ما تزال اكيد وابقى عمله Mọdun mọdun panaa gaza, gbo ayi yoruba, ayi yoruba, jiribu kpawalada. عبيد وإيماني وموطني ألويني أمه رجيم يوتيونا إلى الضواء وجلالي وَكَرَامِي مكاني لا فيقولوا قد لكم سيئاتهم الله أكبر الله أكبر, الله أكبر الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد وهذا الذي ذكر في <applause> ذلك اليوم كان فضله كان فضله واما احسانه من صدقه الذكر والصلاه والخطبه قد كتبناها في الخطبه التي قبلها نعم بقيت المسالتان فنذكرهما الان الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله ولله الحق الأول قال عليه الصلاة والسلام من صام رمضان ثم أتبعه في الدم شوال كان كالصيام الدم الثانية كان النبي صلى الله عليه وسلم يكبر بين عبد يكبر بين أضعاف الخطبة يكبر